لقد عاد البرلمان كعادته ليصنع قراراً يليق بمسرحية عبثية جديدة. قانون إعادة الأملاك يبدو وكأنه نص سينمائي رديء كتب ليحول البلد إلى ساحة صراعات عقارية بحبكة كارثية. القانون يشمل استرداد العقارات التي قد تشمل شخصيات يهودية من أصول عراقية. هو نفس البرلمان الذي سبق وأن صوت في عام 2022 على قانون تجريم التطبيع مع إسرائيل، يعود اليوم ليعيد عقارات لمواطنين يحملون جنسية العدو. القانون يبدو كأنه خرج من خيال كاتب ساخر أثار موجة من التساؤلات حول نوايا المشرعين. كيف يمكن لبرلمان يصنف التطبيع مع إسرائيل كخيانة عظمى أن يقرر فجأة مد جسور الأملاك مع عوائل يهودية هاجرت منذ عشرات السنين؟ المفارقة في هذا التشريع أنه لم يأتي لحل مشاكل الفساد أو تحسين حياة المواطنين، بل جاء لينبش ملفات قديمة قد تفتح أبوابا لنزاعات اجتماعية. وبينما تغرق البلاد في أزمات اقتصادية ومشاكل سياسية، يبدو أن البرلمان وجد في عقارات اليهود أولوية وطنية. البرلمان الذي لم يفلح في كتابة فصل واحد ينقذ المواطن من الفساد أو البطالة، قرر أن يبدع في كتابة سيناريوهات الفوضى. ربما حان الوقت ليتم اختيار أعضاء البرلمان ليس بناء على انتماءاتهم، بل على قدرتهم في كتابة نصوص أقل كارثية وأكثر واقعية. وإلى ذلك الحين علينا أن نترقب أي قنبلة أخرى ستكتب وتشرع في جلساتهم القادمة.